العدالة والتنمية، والعدالة والتنمية. أنا نمشيو معك، أنا نمشي أنا وياك نمشيو، والله حتى نمشيو. الإبراهيمي، الإبراهيمي، عاود غنقول لكم شي حاجة، راكم تحولتوا إلى شيعيين شيوعيين عوض ماركسيين، حسب كبيركم. راكم دابا اليوم كديروا لي والوزير ما مخليناش. السيد الرئيس، نطلب منك رجاء أن تسحب من المحضر هاذيك الشيوعيين والشيعيين. وحسب كبيركم قالها مع السي بن عبد الله ودافع عن الإيرانيين. إيوا حسب كبيركم، واش أنا جبت شي حاجة من عندي؟ السيد الرئيس، حسب كبيركم، أنا ما قلت والو من عندي. إيوا كتقولوا حاجة وتجيو تقولوا هنا حاجة. إيوا هذه هي الرأي الوحيد، وقلنا لكم سكتوا ما نقولوا لكم شيء. السيد الرئيس، اسحب من الكلام ديالك الشيعة. العدالة والتنمية ماشي شيعة، العدالة والتنمية مغاربة. وراه قالها الرئيس ديالكم يدافع عن الشيعة، وراه قالها الرئيس ديالكم. وهذا ولكن المواقف ديالكم ديالهم وديال الشيوعيين وديال الشيعة، مواقفكم هي هذه، وما كتسكتوش وما كتجلسوش، والرأي الوحيد وعندكم الرأي الوحيد، ما كتسمعوش الآخر. قبيله كنقولوا لكم الحكومة عندها الحق، كتقولوا لا، ودابا انتم عندكم الرأي الوحيد، وعند هذوك عند من كاين عند هذو اللي قلت لك. ورئيسكم قالها للسي بن عبد الله، قال له انا وقال كيدافع عن الشيعة، بمعنى راكم شيوعيون شيعيين. ايوا انا ما قلت شي حاجة، بحيث ما كتسكتوش، بحيث ما كتحترموش راسكم، ما كتحترموش راسكم. البرلمان سيد الرئيس، ما كتحترمش. سيد الرئيس، ما كتحترموش، فاتكم ذاك الوقت ديال فاتكم. تفضل سيد الرئيس، السيد الرئيس، سيد الرئيس، خلي الرئيس يتكلم. شكرا سيد الرئيس. كان السيد الرئيس يتكلم. السي ابراهيم، خلي الرئيس يتكلم. السيد الرئيس، كنطلبوا منك عليك القانون. السيد الرئيس، غادي نطبق عليك، غادي نطبق عليك القانون.